السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نلقاكم هذا الفيديو في احوال جيده. المهم البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال هذا القميص اللي شاركت معكم الدريس اللي درت في الكميمات. وهذا البنات، ثم هنا راه غنصلح ليها وجهها، داير كله بحال هكا من الظهر ديالو كلشي. بالنسبة للبنات، الفتحة ما شاركتهاش معكم حيت فتحه simple، ما فيها حتى شي حاجه، غير كتقسموا دوك الاعمدة من هنا ومن هنا صافي. وبالنسبة للخدمة البنات، هي هذه كيفاش كتجي في الوسط بحال هكا. نتمنى ان شاء الله تكون كتبان لكم، مع اللون شوية مغلوق. هي نص طوق. بالنسبة للطرس هو هذا. تيبان لكم مزيان. ثم البنات، الطريس كيجي في الكميمات بحال هكا. هو البنات، دورت ليها الطريس ودرت هاد الملاقيه ديال نصف عمود. في التحت ديال نص طوق. والبنات، هاد اللوين راه خضيضر شي شوية زوين اللوين ديالو، ولكن في الكاميرا كيبان بحال هكا. ودرت في الفتحة الغراز تاع ال picot في الفتحة ديال القدام. البنات، نتمنى ان الاعجاب ديالكم كما كتشوفوا معايا. الخدمة جات في الوسط بحال الشكل ديال العقيدات اللي هما قشور الحوت. نتمنى ان الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوفوها.